السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله نكملوا البارتي نتاع الكور ديال لانتيغرال جينيراليزي على الموقع www.exomaro.com. هذه الحصة الثالثة في هذا الشابتر هذه ديال لانتيغرال جينيراليزي. دونك كما قلنا ان الانتيغرال جينيراليزي شي حاجة سهلة بزاف، غير تطبيق بعض لا غولاسيون اللي غادي نفهموا، واحد لا تيوريم اللي غادي نضبطوهم. شي سامبلومون الا كنتي فاهم لانتيغرال سامبل، سي سامبلومون هاد لانتيغرال جينيراليزي غادي يبان لك ساهل بزاف. صافي. الوغ كما قلنا كاينين جوج تيوريم كيفاش كنعرفوا واحد لانتيغرال صعيب اننا نكملو. صافي، صعيب اننا نكملو كنعرفوا واش كونفيرج ولا ديفيرج. صافي. هاد الفيديو هذا نشوفوا التيوريم الاولى، والفيديو الثاني ان شاء الله الفيديو الاخير غنشوفوا التيوريم الجوجه. التيوريم شنو كتقول؟ كتقول لا تيوريم دو سميتها لا تيوريم دو كومباريزون. صافي، غنشوفوا دابا التيوريم دو كومباريزون. الحصه الجايه ان شاء الله غادي نشوفوا التيوريم دو ايكيفالونت. صافي، سي بيان. الو قبل ما نشوفوا هاد لو تيوريم هادو اللي كيبينوا لنا الانتيغرال واش كونفيرج ولا ديفيرج، خاصنا نشوفوا واحد الانتيغرالات مهمين هما اللي كيساعدونا باش نفهموا، باش نخدموا تيوريم دو كومباريزون. سي بيان. الوغ كاين الانتيغرال الاول وهو انتيغرال دو ريمان، وكاين الانتيغرال الجوج وهو انتيغرال دو بيرتراند. صافي، سي تري بيان. الوغ نشوفوا دابا الانتيغرال الاول، سي سامبلومون انتيغرال دو ريمان. سي سامبلومون سي عندنا ا ستريكتومون بوزيتيف، دونك اكبر من الصفر. صافي. الوغ ولقينا هاد الكتابه هادي، دونك واحد على تي اس الفا. صافي، تي هو لو فاريابل اللي عندنا هنا، هو اللي مراد تكامله. صافي. الوغ الفا اذا كانت اكثر من واحد كنقولوا ان هاد الانتيغرال انديريكتومون كنقولوا انه كونفيرج بور لو انتيغرال دو ريمان، كتحطها له البروف ديما. صافي. الا لقيتيه كيساوي واحد ولا اقل من واحد كتقول ان هاد الانتيغرال هذا ديفيرج. سهله بزاف. لا ميم شوز بالنسبه لانتيغرال الجوج، سي ا اكبر قطعه من واحد، دونك هاد ا هادي اللي عندنا في لي بون اكبر من قطعه من واحد. صافي. فان لقيت هاد الكتابه هادي واحد مقسوم على تي الين دو تي اس بيتا دي دو تي. هنايا انا درت تي، يقدر البروف في الكور يدير لك اكس اكسيتيرا، هذا هي الرومون. صافي. المهم هو انه تي هو لو فاريابل اللي بغينا نكملوه. سي بيان. الا كانت هاد بيتا هادي كانت لا ميم شوز، الا كانت اكبر من واحد كنقولوا كونفيرج، الا كانت صغر من واحد او تساويها كنقولوا ديفيرج. سامبلومون غير اننا كنلاحظوا واحد الملاحظه مهمه. لي بورن كيكون من واحد للفوق، هنايا راه اكثر من واحد، اكبر من واحد يعني جوج البلوس لانفيني، البلوس لانفيني. صافي. وهنايا من واحد لبلوس لانفيني. صافي. المهم انه كيكون ا كتكون اكثر من الصفر، وهنا ا كتكون اكثر من واحد، وهنا كتكون لي بورن الاخرين كيكونوا لانفيني لانفيني. صافي. خاصهم يكونوا لانفيني باش تطبق هذا دو انتيغرال. غنديروا لي زيكزومبل هنايا، اكزومبلات بساط باش اننا نفهموا. عندك زيرو بلس لانفيني ديال واحد على تي على راسين دو تي دي دو تي. سي سامبلومون شنو كتساوي لنا هادي؟ كتساوي لنا بلس لانفيني ديال قلنا اكثر من زيرو نديرو واحد، لان الزيرو غير معرف هنا. واحد سي بيان. دونك كتساوي لنا واحد على تي اس اش اس واحد على جوج. دونك حنايا شنو كنشوفو؟ دونك كنشوفو هاد واحد على جوج، اون الفا اللي كتساوي لنا واحد على جوج ملا الفا اللي كتساوي لنا واحد على جوج اكبر او يساوي واحد. دونك الانتيغرال ديالنا اي ديفيرج. سي سامبلومون شي حاجه بسيطه. صافي. هاكاك. تصور هنا عطانا او كاري، او كاري او كاري. سي تري بيان. دونك هنا كنجيو عندنا اون كاري، دونك اكس اكبر من هذا، دونك هذا شنو غادي يكون عندنا؟ كونفيرج. سي تري بيان. لا ميم شوز بالنسبه لهاد الكتابه. هاد الكتابه الا لقيتي الالين اون ديريكتومون كيمشي دماغك لانتيغرال الجوج. معليش. الوغ نمحيو هادشي ونشوفو اهم حاجه في هاد لا فيديو هادي، وهي لا تيوريم ان كبيره، لا تيوريم دو كومباريزون، يعني المقارنه. سي بيان. الا لاحظتي سوا اف اي جي عندنا دو فونكسيون
بوزيتيف يعني موجبين اكبر من الصفر، يعني نقدروا نديروا هكا اكبر او يساوي من الصفر لانهم بجوج بوزيتيف. اي كونتيني فاش من مجال من ا بلس لانفيني، دونك الانتيغرال كيكون ماش من ا لاش لبلس لانفيني. سي بيان، حيث ان جي دو اكس الداله جي دو اكس كبيره من الداله اف دو اكس. سي سامبلومون اول حاجه سي هاد الانتيغرال ديال جي دو اكس كونفيرج فان هادي كونفيرج. هاكاك سي تري بيان، حد الان مزيان. شو معايا دابا عندك نتايا اف دو اكس، اعطيك البروف انك تحسب الانتيغرال ديال الداله اف دو اكس دي دو اكس. صافي، انت شنو كدير؟ كتحاول انك تقلب على واحد الداله تكون كبيره عليها، يعني بحال قلتي جي دو اكس. هاد جي دو اكس انت اللي كتصايبها، انت اللي كتحطها انها كبيره على هادي، انت اللي كتستنتجها. صافي، سي تري بيان. الوغ هاد اللي كتستنتجها انت كتكون عارف انك تحسب الانتيغرال ديالها. دونك هاد اف دو اكس انت ما عرفتيش تحسب الانتيغرال، صعيب انك تحسب الانتيغرال. كتشوف شي داله كبيره عليها وسهل انك تحسب الانتيغرال ديالها شي سامبلومون، وكتجي كتستنتج الانتيغرال ديالها، كتلقاه انه كونفيرج. كتقول ان الانتيغرال ديال اف دو اكس حتى هو كونفيرج شي سامبلومون. دابا كلشي باين كما كتلاحظوا. كتكون عندنا واحد لا فونكسيون اف دو اكس، كنبغيو نحسبوا الانتيغرال ديالها، كنلقاو ان الانتيغرال ديالها انه صعيب ان نحسبوه، ولكن بشرط انه يكون من ا لبلس لانفيني. صافي، كنقلبوا على واحد الداله هي جي دو اكس، حنا اللي كنصايبوها كنقلبوا عليها تكون كبيره على اف دو اكس، ولكن خاصها تكون كونفيرج. الا كانت كونفيرج وكبيره على اف دو اكس فان الداله اللي مراد تكاملها فانها كونفيرج. سي بيان. صافي، هاكا راه شوفوا الحاله الثانيه. الحاله الثانيه الا كانت عندنا نقولوا واحد الداله جي دو اكس، نمشيو على الكل. صافي، سي بيان. هاد جي دو اكس كنحاولوا نقلبوا على شي داله صغيره عليها، صغيره عليها. العكس ديال هنا كنا كنقلبوا على كبير عليها، دابا صغيره عليها نسميوها اف دو اكس. صافي، سي بيان. دونك اف دو اكس صغيره من جي دو اكس. دونك الا لقيتي واحد الداله صغيره من جي دو اكس وعارف التكامل ديالها، وعارف انها ديفيرج، خاصها تكون ديفيرج، وعارف ان التكامل ديال اف دو اكس دي دو اكس انها ديفيرج، فان اون ديريكتومون كتستنتج ان جي دو اكس انها مالها ديفيرج. هادشي راه سامبلومون بسيط. سي تري بيان. الوغ رومارك لا ميم شوز بالنسبه سوا اف اي جي كونتيني اون ا بي، يعني انها ماشي كونتيني ديسكونتيني، ها هي ديسكونتيني اون بي. صافي، لان مفتوح هنا ديسكونتيني اون بي، يعني غير يعني انها ما معرفاش في واحد البوان من دوك لي بون ا ولا بي. دونك هنايا حنا اختارينا بي. صافي، وكانت عندنا اف دو تي اكبر من جي دو تي، لا ميم شوز، نفس الحاجه اللي قلنا هنايا بالنسبه لي بون. الا كانت عندنا ا اي بي، دونك حيث ان ما معرفاش في بي، لا ميم شوز حتى الا ما كانت معرفه في ا. الا ما كانتش معرفه في ا لا ميم شوز، ها هي حنا نديروها، ها هي لا ميم شوز. سي تري بيان، غير معرفه في ا فان ا لا ميم شوز، ها هي سي تري بيان. حتى هي كتطبق عليها لا تيوريم دو كومباريزون. سي تري بيان. صافي، غير هاد الرومارك دونك ما كنخدموش هاد الانتيغرال دو ريمان، هاد الانتيغرال لان ما كتكونش من ا بلس لانفيني. اما هادي كتكون من ا بلس لانفيني كنطبقوا فيها هاد لوكا هادي، اما هادي لا ما كنطبقوش فيها الانتيغرال دو ريمان اكسيتيرا. صافي، الوغ غنمحيو هادشي، شوفوا معايا مزيان. غادي نديرو واحد لي زيكزومبل اللي غادي ابليكيو لنا هادشي اللي كنشرحو. شوف معايا مزيان. دونك السؤال اللي تقدروا تطرحوه تقولوا لي فوقاش نختار هادي ولا هادي على حسب النظره ديالك كيفاش. شوف معايا غنعطي واحد ليكزومبل. عندنا اكزومبل لانتيغرال ديال لانفيني ديال واحد اكسبونونسيال ناقص اكس كوس اكس او كاري دي دو اكس. صافي، سي تري بيان.
اول حاجه كنلاحظوا انها من ا لبلوس لانفيني، ها هي، حيث ان واحد كبيره من الصفر. سي بيان. وحتى لبلوس لانفيني، عفوا هنايا من ا لبلوس لانفيني، دونك كونستانت لبلوس لانفيني بوغ توت تي اكبر من ا. الوغ هنايا كما كتشوفوا لا ميم شوز، عندنا ان اكسبونونسيال ناقص اكس كوس اكس اس ا معرفه في ا، معرفه صافي، معرفه في واحد حتى لانفيني. دونك كيفاش نتعاملوا مع هذه؟ اشنو كنشوف، شنو كنديروا؟ شوف معايا مزيان. اول حاجه كنشدوا هاد الداله هذه كوس اكس او كاري. حنا ما عارفينش في الاول واش غنديروا هذه ولا هذه، صافي. كنشوف واحد الداله اللي قريبه ليها. شكون هي الداله اللي قريبه ليها؟ دونك كوس اكس لو ماكسيموم كاع اللي تقدر تشد هي واحد، صافي. يعني نقدروا ان نقولوا هذه قريبه ليها اكسبونونسيال اكس. الا قلنا هذه كتساوي لنا واحد او كاري هي واحد، دونك كتبقى لنا واحد على اكسبونونسيال اكس. هذه كنشوف واش كونفيرج ولا ديفيرج، صافي. هذه كما كنلاحظوا انها كونفيرج. الا درنا الانتغرال ديالها غادي يعطينا انه كونفيرج، صافي. سامبلومون لان غادي نديرو هذا تمشي لانفيني اكسيتيرا تعطيك صفر، غتبقاك واحد على او، صافي. واحد على او بارتيان ا ار، يعني انها كونفيرج. دونك هذه كونفيرج. بما انها كونفيرج كنمشيو للحاله الاولى، يعني عندنا اف دو اكس خاصنا نقلبوا على واحد الداله كبيره عليها. دونك كنجيو لهنايا كنقولوا ان اون ا اكسبونونسيال ناقص اكس كوس اكس او كاري كبيره عليها اكبر او تساوي واحد اكسبونونسيال ناقص اكس، صافي. لان هذه عوضناها بواحد وقلنا ان واحد ديما كيكون كبير على الكوس اكس، صافي. سي تري بيان. دونك هذه شنو كتساوي؟ قلنا كتساوي واحد على اكسبونونسيال اكس، هكاك. دونك هذه نحسبوا لها الانتغرال ديالها من لانفيني لواحد ديال واحد اكسبونونسيال اكس هي اكسبونونسيال ناقص اكس دي دو اكس. شحال كتساوي لنا؟ كتساوي لنا لا ليميت نتاع بي كيمشي لبلوس لانفيني، هادشي شرحناه في الحصص الفايته، ديال ناقص اكسبونونسيال ناقص اكس هي الداله الاصليه ديال هذه، ديال اش ديال بي واحد. سي بيان. شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا الليميت نتاع بي كتمشي لبلوس لانفيني، دونك ديال ناقص اكسبونونسيال ناقص بي، ناقص مع الناقص يعني زائد اكسبونونسيال ناقص واحد. سي بيان. هاد بي كتمشي لبلوس لانفيني، يعني بلوس لانفيني في ناقص يعني موان لانفيني. اكسبونونسيال موان لانفيني كيمشي لاش؟ للزيرو. دونك هادشي سي سامبلومون بسيط. كيبقى لنا او، يعني واحد على او، واحد على او ابارتيان ا ار. دونك هاد الانتيغرال هذا بلوس لانفيني واحد اكسبونونسيال ناقص اكس دي دو اكس اي كونفيرج. سي بيان. بما انه كونفيرج عاد نخدموا لا غولاسيون الاولى. لقينا ان الداله اللي افترضناها كبيره على هذه كونفيرج، دونك هذه مالها كونفيرج. دونك الانتيغرال ديال بلوس لانفيني واحد اكسبونونسيال ناقص اكس كوس اكس او كاري دي دو اكس اي كونفيرج، صافي. الوغ اكتب له بور تيوريم دو كومباريزون، صافي. كتب البروف بور تيوريم دو كومباريزون باش يعرف كيفاش خدام، صافي. هذا اكزومبل الاول. غنشوفوا اكزومبل اخر. الوغ نشوفوا المثال الثاني. المثال الثاني كيقول لك لانتيغرال بلس لانفيني جوج ديال اكس غاسين ديال اكس اس 4 ناقص 3 دي دو اكس. اشنو قلنا؟ اول حاجه كنحاولوا اننا نقلبوا على واحد الداله كتشبه لهذه. دونك كنكتبوا اكس على غاسين دو اكس اس 4 ناقص 3، شي وحده كتشبه لها اللي مقربه ليها. كيفاش نديرو؟ غادي بحال الا كنحسبوا هاد لا فونكسيون في بلس لانفيني، كنهزوا اكبر اس لتحت واكبر اس للفوق. اكبر اس لتحت بحال قلتي تقريبا في لانفيني، دونك اكبر اس للفوق هو اكس، اكبر اس لتحت هو لو غاسين دو اكس اس 4، دونك كتساوي لنا 1 سور اكس. سي بيان. الوغ كنعرفوا 1 سور اكس الا درنا الانتيغرال من جوج لبلوس لانفيني انها ديفيرج. علاش؟ نطبقوا لانتيغرال دو ريمان سي سامبلومون. علاش؟ لان عندنا الفا كتساوي واحد،
بما أنها كتساوي واحد يعني أن الانتجرال أنه ديفيرج سي سامبلومون. إلا كان ديفيرج حسب الانتجرال حسب التيوريم دو كومباريزون اشنو عندنا فوقاش كتكون ديفيرج اف دو اكس الا كانت صغيره مناش من اكس من هاد لا فونكسيون الاصليه اللي عندنا هكاك يعني تكون اصغر هكاك يعني الفونكسيون الاصليه اكبر من ديك اللي افترضناها حسب تيوريم دو كومباريزون كما كتلاحظوا سي سامبلومون راه شي حاجه بسيطه بزاف. الا كانت هذه ديفيرج يعني الاخرى مالها يعني الاخرى ديفيرج سي تري بيان. هادشي اللي غادي نبينو دابا. واش هاد الداله كبر من هادي؟ كبر علاش؟ لان كانت عندنا في الاول اكس مقسومه على غاسين دو اكس اس 4 ناقص 3. اشنو درنا؟ زدنا 3 اكزومبل بحال قلتي زدنا 3. الا زدتي في المقام الا زدتي القيمه ديال المقام لا فونكسيون كتنقص. الا زدنا في التحت الفونكسيون كتنقص يعني هذه ولات ناقصه يعني نقصات يعني ولات صغيره يعني واحد على اكس هذه راه كتساوي لنا واحد على اكس دونك ولات صغيره دونك راه صحيحه الكتابه ديالنا صافي. الوغ كنجيو للبروف نكتبوا له ان هذه اصغر من هذه دونك اون ا l'intégral plus l'infini ديال جوج ديال واحد على اكس دي دو اكس اي مالها ديفيرج كار الفا كيساوي لنا واحد وواحد اصغر او يساوي واحد صافي سي بيان. دونك اصغر او يساوي واحد بوغ اش كلشي نكتبو له بوغ لوز انتيغرال دو ريمان انتيغرال دو ريمان سي بيان. الوغ لقينا هادي مالها ديفيرج دونك هادي كونفيرج بوغ اش بوغ تيوريم دو كومباريزون دونك l'intégral ديال بلس لانفيني جوج ديال اكس على غاسين دو اكس أس 4 ناقص 3 دي دو اكس اي ديفيرج pour h pour théorème de comparaison. سي بيان صافي. هذا هو بالنسبه ليكزامبل ديالنا شي حاجه بسيطه بزاف صافي. نمحيو نشوفوا اكزامبل اخر. شوف معايا اكزامبل اخر اللي غادي ابليكي لنا الرومارك ديالنا. الوغ لانتيغرال من بي للزيرو ديال ديال واحد دي دو اكس ديال غاسين دو اكس فوا سينوس اكس فوا سينوس اكس. دونك هاد ستيلو هذا سلام معليش. الوغ قلنا كنشدو اول حاجه لا فونكسيون اللي عندنا هي هادي واحد على غاسين دو اكس فوا سينوس دو اكس. دونك شنو تقريبا كتساوي لنا هادي؟ كنلاحظوا شوف معايا السينوس حيت تشوف سينوس كوسينوس كنعوضوها بواحد ديما كتبقى لنا واحد على غاسين دو اكس. سي بيان. هاد لو بوين هادي اللي بغيت نشرح لكم مزيان. دونك هادي كتساوي لنا واحد على اكس اس اش واحد على جوج. اغلب الطلبه في ليكزام مع الخلعه اكسيتيرا غادي يلقى ديك واحد على اكس غادي يقول انتيغرال دو ريمان اكسيتيرا واحد على جوج واحد على جوج صغر من واحد دونك ديفيرج اكسيتيرا ويبقى يخربق. لا راه امبوسيبل اننا نحسبوا لانتيغرال دو ريمان نطبقوها على هاد لوكا لان عندنا لي بون من ال بلس لانفيني بالنسبه لانتيغرال دو ريمان. اما حنايا في ليكزامبل عندنا من الصفر لبي يعني لا علاقه اصلا. قلنا ان خاصها تكون ستريكتومون بوزيتيف حنا عندنا كتساوي صفر دونك امبوسيبل ان نخدموا لانتيغرال دو ريمان خاصها تكون من واحد لانفيني ولا جوج لانفيني اكسيتيرا. وهادشي قلنا بالنسبه للروما كنطبقوها بالنسبه للانتيغرال الاول والجوج وبالنسبه للتيوريم دو كومبوزيسيون هي فين كنطبقوا الانتيغرال الاول والجوج ماشي بالنسبه للروماك ما كنطبقوش الانتيغرال الاول والجوج اللي قلنا صافي. راه قلنا في الاول د الكور صافي في الاول الفيديو قلنا ان الرومارك ما كنطبقوش دوك جوج انتيغرالات نورمالمون لان لي بون كيكونوا من ا بلس لانفيني. الوغ دابا نحاولوا اشنو عندنا سينوس اكس عوضناها باش بواحد يعني واحد كبر من سينوس اكس يعني ان واحد على اكس غاسين دو اكس كبيره سي سامبلومون. دونك اشنو خاصنا نبينو حسب التيوريم دو كومبوزيسيون خاصنا نبينو ان هذه كونفيرج لانها كبيره على الداله اللي الاصليه اللي افترضنا كبيره على الداله الاصليه يعني خاصنا نبينوها انها شنو كونفيرج سي سامبلومون. دابا نحسبوا ها ونبينوها انها كونفيرج. يلا
لانتيغرال ديال بي من 0 ديال 1 على غاسين دو اكس دي دو اكس اشنو كيساوي لنا؟ كيساوي لنا ليميت ديال اكس. شوف راه عندنا هنايا كتمشي للصفر بلوس لانها لتحت، نو با ديفيني اون زيرو صافي، نو با كونتيني، يعني غتكون بي غنديرو هنايا سي، حيث السي كيمشي لاش لصفر اش بلوس ولا موان بلوس. الا كان لتحت كدير بلوس، الا كانت الفوق كتقول موان. دونك لانتيغرال ديال 1 لغاسين دو اكس دي دو اكس كتساوي لنا ليميت ديال اش ديال سي كيمشي لزيرو بلوس. دونك البريميتيف الداله الاصليه ديال هادي شكون هي؟ هادي كتساوي لنا اكس ديال ناقص 1 على 2. صافي الداله الاصليه كنزيدو 1 ونقسمو على 1 ناقص 2 زائد 1. هادي تعطينا 1 على 2، 1 على 2، هادي 1 على 2. سي بيان، هاد 2 تطلع للفوق يعني تعطينا هنايا 2. سي بيان، دونك 2 اكس أس 1 على 2، دونك هنايا بي وهنايا سي. سي بيان، نجيو نحسبوها. دونك تعطينا ليميت ديال سي كيمشي لصفر بلوس، غنعوضو دابا بي تعطينا 2 غاسين دو بي صافي، زائد ناقص ناقص 2 غاسين دو سي. سي بيان، شوف معايا، الا سي مشات للصفر يعني صفر في الغاسين د الصفر هو صفر، صفر في 2 هي صفر، دونك كتبقى لنا 2 غاسين دو بي. سي بيان، دونك بما انها بقات لنا 2 غاسين دو بي يعني انه ابارتيان ا ار، يعني انها اي كونفيرجونت. بما ان لقينا هذه كونفيرجونت دونك هذه كونفيرجونت. دونك l'intégral ديال بي 0 ديال 1 غاسين دو اكس fois sinus x d de x est convergente car pour théorème de H de comparaison. صافي راه لا ميم شوز، راه قلنا هذه اللي كاينه هنا هي كتحط هنايا صافي، راه بحال الدراسه ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله في التكميله نتاع الكور.